السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا غوالي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير وصحة وسلامة يا رب. للي ما يعرفون يا غوالي، يرفع منتدى. okay، حاليا عندنا هذا الفيديو مطبخ بطوطة، تمام؟ فيديو راح نرفع لها منتدى، ماشي؟ اختنا بطوطة، نضغط على كلمة مشاركة. okay، مشاركة، انشاء مشاركة. حلو، انشاء مشاركة. okay، طلع انشاء مشاركة. شو نكتب؟ نكتب مثلا بالتوفيق ان شاء الله. تمام، بالتوفيق ان شاء الله. انشاء مشاركة، نضغط عليها، ماشي؟ راح يروح هسه هذا عندك، يرفع عندك منتدى. ماشي يا غوالي، ان شاء الله وصلت الفكرة. شرح كيف تعمل منتدى او ترفع منتدى. اخوكم ابو زيد العراقي.